شنو وقع في هذه البلبله اللي حاصله؟ بلبله باش بلبله. واحد النهار جاو عندي واحد ثلاثه ديال الشبان من اصل سوري، لان السيده اللي خدامه معايا هي اللي سرباتهم في الطبله. دخلوا في النهار اللي كان لعب المغرب ضد البرتغال، هما تفاجئوا ان المطعم كان خاوي. سولها قال لها المطعم خاوي، قالت له لا راه عندنا واحد القاعه كندوزوا فيها الماتش ديال الكره، وراه كاينين تقريبا 100 الناس كيتفرجوا تما. وجاو كلاو، قال لها واش يمكننا نصوروا؟ حنايا كنعرفوا بنوعيه المطبخ، هذا المطبخ لبناني سوري عراقي، هذه حنايا جينا دابا عندكم مغربي وبغينا نصوروا حنايا. اوكي ماشي مشكل، صوروا وكلاو وحطوا الفيديو على اساس مطعم مغربي، اكل مغربي. ما جبدوش السميه ديال المطعم، ما جبدوش لادريس والو، قالوا حنايا دابا موجودين في مطعم مغربي بمناسبه ان المغرب تاهل نصف النهائي، جينا بغينا ناكلوا مغربي. وعرفوا بواحد الطريقه ايجابيه الطبخ ديال المغرب، خلصوا سميتو لاغسيت ديالهم، كلشي عادي ومشاو. موراها واحد 3 ديال السيمانات جاو رجعوا. كانت واحد السيده واحده اخرى خدامه معايا، بغاو يجلسوا، هما جاو جوج، بغاو يجلسوا نفس الناس، بغاو يجلسوا في نفس الطبله اللي جلسوا فيها المره الاولى، وهي الطبله ديال 4 الناس. يعني المره الاولى جاوا ب4، هذه المره جاوا بجوج. قلت لهم لا ما يمكنش تجلسوا في هذه الطبله ديال 4 الناس، جلسوا في طبله صغيره. يعني هما الحوا واصروا انهم يجلسوا في ديك البلاصه. ولا حنايا راه غادي ندومونديو الماكله، حنا كنصوروا تنديروا فيديوهات على الطبخ وهذه راه بغينا، راه فايتين جينا عندكم هذه ماشي مشكل. جلسوا دومونداو كلاو كلشي مزيان، خلصوا عاوتاني مشاو في حالهم. بعدها انا كنتفاجئ واحد الاسبوع، هو انه حط هذا الفيديو في تيك توك. الفيديو الاولى خدات مليون ديال المشاهده، هذا الفيديو حطها عاوتاني في تيك توك، نفس المكان، نفس السيد اللي كيصور، قال لك اكل جزائري، تكتوكه جزائريه سميتو الكسكس الجزائري والمرقاش الجزائري والحلوى اللي صوبت لي الوالده في المغرب في قنيطره وصيفطتها لي بالترونسبور، قال لك حلوى جزائريه. والشاي الشاي المغربي هو سماه شاي صحراوي. يعني كل شيء نسبه للجزائر. انا حياتي وعمري حاطها في هذا الريستورون، نخدم يوميا في هذا الريستورون، كل شيء جبته من المغرب، خسرنا عليه الفلوس. في الاخر يجي وينسب هذا الشيء كلشي للجزائر. هذا الشيء ماشي معقول. ما عرفتش شنو، علاش باغيين يوصلوا هاد الناس، شنو هو الهدف ديالهم، علاش كيدار هذا الشيء كامل. العالم كامل كيعرف راه هذا الكسكسو والطاجين راه مغربي، راه اتاي في البراد مغربي. ما فهمتش حتى لين غادي هذا الشيء، ما فهمتش. معلوم هذه سوء نيه، هذه سوء نيه 100%، لان اللافته اللي محطوطه على خارج المطعم فيها 2 متر، 2 المترو على 40 سنتيم، فيها سبيسياليتي ماروكان كبيره. هذه ديجا انايا ما عطاو، ما رخصت هذه مدينه اخن حتى تناقشت معاهم بزاف عليها. مطعم مغربي مكتوبه بالالمانيه برا، الرايه المغربيه. هو كان جالس تما 2 ديال المترو، كاينه الرايه المغربيه، كان جالس في القنت وهنايا 2 المترو الرايه المغربيه. عندنا في المدخل الاخر تصويره ديال سيدنا محمد السادس معلقه، لاننا حاولت نحافظ على ديك التراث اللي في المغرب. اي حانوت دخلتي ليه في المغرب، دخلتي عند جزار، عند خضار، عند خياط، عند سيكليس، فيما دخلتي كاينه تصويره سيدنا معلقه. هذاك الشيء اللي قلت انايا، هذاك الشيء غادي نجيبوه لهنايا، ومعلقه التصويره ديال محمد السادس معلقه عندنا هنايا في المطعم. ويجي هو في الاخر وينسب هذا الشيء كامل للجزائر. الاكل كاع ديك التعب ديال الوالده باش علمتني نطيب، والتعب ديالي انايا يوميا وانايا في هذا المطعم 14 ساعه كنوقف فيه باش هو يجي وينسبوا. هذه سوء نيه 100%، وباغيين يخسروا بالتراث المغربي. ولكن فين غيوصلوهم هذا الشيء؟ راه ما غيوصلوهم فيه، لان في نهايه الامر كيضحكوا عليهم الناس الاخرين. لان الناس الاخرين راه دابا موجود الانترنت، الناس ما تقدرش تكذب على الناس تيفتحوا الانترنت كيعرفوا كلشي شنو كاين. يعني انت غادي تقول لهم هذا الشيء ينتمي الى دوله معينه وهي كينتمي الى المغرب، راه تتحشم غير انت راسك تضحك فكر الناس. وفي نظرك فين المشكل اللي كان تسمى بانه مطعم جزائري؟ فين كتحس بالانزعاج؟
تنحس بالانتعاش هو انني انا ماشي جزائري، انا مغربي.